هاي المدرسة الجميلة اللي تشوفوها لا انبنت لا عن طريق حكومة ولا انبنت عن طريق مستثمر. إذن كيف انبنت؟ اليوم مع مجموعة من صناع المحتوى حضرنا افتتاحها ودخلنا بأروقتها حتى نعرف طبيعتها وجمالها. المدرسة انبنت عن طريق متبرعة ومتبرعين. هذه المرحومة تبرعوا أهلها بنسبة 50% من تكلفة المدرسة. أسماء حسن العبيدي. أما تكلفة المدرسة تصل إلى 500 مليون دينار عراقي. المدرسة منجز من سلسلة إنجازات سيف عباس قطوف صاحب مشروع ال1000 دينار. قبل سنة من الآن تم وضع حجر الأساس فيها. المدرسة تتكون من طابقين و16 قاعة دراسية، مسجد، معرض صور، إضافة إلى حديقتين والمختبرات والنادي. شوفوا النادي مالتها ايش قد حلو. أنا عازمك اليوم على عشاء. دايت لا طبيعي. لا دايت أكيد. شو تطلبون؟ شو تطلبون؟ تفتين فلا. هاي المدرسة تلقى كافتريا مثل النادي مال الجامعة. كذلك قاعة اجتماعات أولياء الأمور. المدرسة هذه راح تستوعب تقريبا 1200 طالب، وراح تخفف ازدحام المدارس الموجودة بمدينة الشوملي. يعني من قد ما عندنا عدد هواي شطرنا مدرسة كاملة اللي هي 700 طالب بنين و650 طالب بنات نقلناها لهذه المدرسة. مدرسة أسماء العبيدي حضر بحفل افتتاحها قائد الشرطة الاتحادية ومجموعة من صناع المحتوى وأصحاب المشاريع الإنسانية. هذه المدرسة مو للأيتام والفقراء فقط، لا، لكافة الحي اللي هو يسكن تقريبا 1400 عائلة راح يكون مستفيد من هذه المدرسة سنويا. أنا حسين الجبري وهذا فيديو جديد.